السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير يا رب. صلوا ونسلموا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، ونبداو بالروتين تاعنا. هذا الروتين تاع البارح البنات، كنت شاركت معكم البارح مع الصباح حتى الحشيه، يعني ما شاركتش الفطور برك، الحشا شاركت معكم. جيت هنايا مع الصباح نغسل الميعنات تاوعنا اللي الشغل تاع اي امراة جزائرية او عربية ولا قاوريه ولا اوروبية. الشغل ماهوش خلاص. قال هذوك اوروبيين عندهم شي صوالح في الدار، يعني كلش عبز يسيل، عندهم الالات بزاف في الدار، الله يبارك عليهم، يعني ما يتعبوش. mais حنايا راكم عارفين التربية منا والشغل منا والفطور منا والذبيح منا. mais الحمد لله، الحمد لله يا ربي، نحمدوه على الصحة وراحة البال. هذا ما كان. قلت لكم البنات جيت هنا في المعنات، كانوا عندي تاع القهوة تاع صباح وقهوينا الله الله بالفطير، والبارح تاع الحشا تاع لول البارح الحشا ماشي بزاف، كانوا واحد طبيصات خفاف يعني. ومن بعد جيت هنايا كي كملت، راح نشللهم. جيت هنا البوط هذا الوسم نقولوا لي نتوما والله غير نسيتو، لافابو هذا تاع الاينوكس. شوفوا كيش داير، السيمه فيه سيمة بيضة، سيمة بيضة كانت بيضة، ومن بعد انا كي جيت لقيتها هكذا، يعني بين قوسين هذه الدار ماشي داري انايا، هذه الدار، مكريه كريناها. ومن بعد كي شللتو البنات نقيتو ونشفتو كامل، اني شل في المغارف رجعهم لبلايصهم، نحطهم يقطروا ومن بعد نحطهم في السلة. انا دايما نبدا بالكيسان هما الاولى، ومن بعد المغارف، ومن بعد الطباصه وكامل. علاه؟ parce que لو كان تبداو بطباصه اذا كليتو البيض ولا راح تبقى في الاخر الكيسان، اذا شم جا واحد موراك وغسلتي، هاكي غسلتي، جا واحد موراك وشرب في هذاك الكاس، او راح يشم ريحه البيض ولا ريحه البصل ولا ريحه الثوم ولا. لازم دايما كي نديرو رغوه جديدة نبداو بالكيسان هما الاولوية، ومن بعد المغارف، ولا حبيتو المغارف ولا من بعد الكيسان كيف كيف، ومن بعد الطباصه والكسارن وكامل راكم تعرفوا. على بالي باللي على بالكم كامل بهذه l'astuce تاع الكوزينة ولا تاع الماعن. جيت هنا ثاني نحك في هذاك لافابو من الداخل، شوفوا مصدد بزاف، mais الله غالب ماشي داري، ماشي انا اللي خدمته ولا راجلي اللي خدمو. هذاك ال biberon البنات خليته ثم درت له الماء ودرت له la javel وخليته باش تروح له كامل ريحه الحليب، يعني عقمته باش نعقمو، وكاين اللي عقموه بالماء مغلي. هنايا بعد ما كملت كامل ومسحت ال potager ونقيته ونشفته، هذا هو ال potager تاعي الجديد. شوفوا البنات الله يبارك ولا غير كبير وهايل، وعندي جنينة صغيرة تاع القارص، وهذا الركن الذي احبه وريته لكم، هذا الركن تاع المغارف والزيت والمواس. جيت هنايا les chambres، رشيت عليهم شوية تاع صانيبو وشوية تاع رغوه برك ومسحت، يعني كانت الدار نقية الحق تاع ربي، كنت ما عنديش بزاف من اللي نقيت، قعدت نقية هكذاك. وراكم تشوفوا يعني الدار فارغة شوية، ما جبتش كامل القش معايا. وجيت نشارك معكم البنات هذه la crème، parfumée بزاف شابه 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 الله يبارك، مانيش ندير لهم في الاشهار ولا بصح magnifique. هذه الماركة كما كانت كامل تبان ومن بعد بانت après، بصح جاتهم بهده، ولات معروفة ولاو كامل يحوسوا عليها. كي تغسلي ب la javel ولا بالايزيز وتمسحي يديك ما راح ينشفوا. ايبا اشريها وحطيها في الكوزينة، ماهيش غالية، دايرة غير 50,000، عطري بها يديك ومنها يترطبوا ويولوا حنا الله الله. وهذا ما كان. ونولوا هنايا الوصفة تاعنا. جيت هنا في طنجره ولا كوكوط، شوفي واش عندك في الدار اللي موافقة طيبي فيها، حطي حبه بصل مسكرفجه ولا مربيه، شوية تاع الملح، وخليه يتكرمل، ما تخلوش يتحرق كيما تاعي، راكم تشوفوا قريب تحرق. حطيت هنا les cuisses البنات، درت quantité تاع حشا وفطور، يعني باش غدو من داك ثاني ما نطيبش اذا كنت عيانه ولا ما نطيبش، كنت مريضه صح، كنت مريضه، يعني القراجم داروا لي الحمى حبوا يطيحوني. درت ملعقة صغيرة تاع فلفل اسود، وملعقه صغيرة تاع كركم، وملعقه صغيرة تاع زنجبيل، وهنايا شوية تاع القزبر والمرق. البنات خلوه حتى تقلى مليح ويدو هذاك الدجاج يدي كامل les épices والبنه تاعو. نمرقو، مرقت عادي بالماء بارد، انا ولا غنمرق بالماء بارد الا اذا كان اللحم ولا نخاف اذا يحصالي ندير الماء السخون. دجاج عادي نمرق بالماء بارد ويجيني ماكلو بنين، نغطيه ونخلوه يطيب. وهنايا كنت درت المطلوع البنات زوج خبيزات برك، وجيت هنايا طيبته، حمرت هذاك الدجاج في مقلة، وبعد ما نشف لي شوية رميت البطاطا، عفوا راح لي هذاك المقطع. درت بطاطا عادي شغلت مقلية، بصح درتها طايبه، فرغتها خليتها طيب ماشي حتى ينشف، لا من مورا كي يولي يغلي درت البطاطا، ومن بعد كي نشف لي كامل درت عليه زوج حبات تاع بيض. كيما راكم تشوفوا جاي بنين بنين يهبل، اصلا الكباب بنين.